بسم الله الرحمن الرحيم. أحبائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة تهم كل الناس الأصحاء والمرضى، وهو كيف أتجنب أمراض القلب والسكتة الدماغية. ودي أمراض خطيرة جدا وتؤثر على ناس كتيرة جدا، بالذات كل ما السن يمر بيهم. وبدأت حاليا تظهر بقى ان في ناس اصحاء فجأة تجيلهم جلطة او فجأة يموتوا بموت مفاجئ. النهاردة عندنا توصيات جديدة من جمعية القلب الأوروبية. أكتر من 200 أستاذ قلب جراحة قلب في أوروبا جمعوا التوصيات بتاعتهم اللي ناتجة عن كل الأبحاث اللي عملوها واللي قروها والحالات اللي شافوها في خلال ال7 سنين دي، وجمعوا الحكاية ديت. وفي قائد للجمعية دي، في دكتور اسمه فرانسوا ماخ، ده دكتور في كلية الطب جامعة جنيف. هو بقى المسؤول مع الجماعة دول ان يجمع التوصيات دي ويحطها ويصيغها في ال 150 صفحة اللي هيلاقيهم الدكاترة في اللينك. هما طبعا البحث بالانجليزي، فالاطباء هم اللي يعني ينصحهم بان يقروه، لان في تفاصيل كبيرة جدا تهمهم. في ايه تاني بقى؟ بيوصوا بيه، بيقول لك لو واحد عنده مرض كلى مزمن، ده على طول لازم يروح يحلل دهون ثلاثية وكوليسترول علشان يتابع موضوع القلب، لان في خطورة ان يبقى مصاب بامراض في القلب. الجماعة اللي لا قدر الله اللي عندهم كانسر، في سرطان وبياخد ادوية السرطان، الحاجات دي برضو بعض ادوية السرطان بتأثر على القلب، ولازم برضو يكون في متابعة للقلب بتاعتهم. الناس اللي عندهم التهابات مزمنة زي مثلا مرض روماتيزم او مرض الروماتويد، ده حاجة يعني اشد شوية من الروماتيزم، دول بيبقى عندهم خطر الاصابة بامراض القلب والاوعية الدموية اعلى، فلازم يبقى فيه متابعة لهم ويكشفوا دايما يعني على طول على موضوع على القلب بتاعهم، ويقيسوا دهونهم وياخدوا حاجات تمنع حدوث التجلطات. الجديد بقى كمان الناس اللي عندهم صداع نصفي، الصداع النصفي بالذات اللي بيبقى فيه هالات معاه هالات، يشوف هالات والكلام ده، اللي هو مايجرين وزقورة، اللي هم دول بيبقى عندهم خطر اعلى في الاصابة بامراض القلب والاوعية الدموية وجلطات المخ، ولازم برضو يكشفوا ويروحوا لطبيب قلب علشان يعمل لهم متابعة. الناس اللي عندهم سليب ديس اوردرز، يعني في مشاكل في النوم عندهم، ما بيعرفش ينام كويس، والموضوع ده مستمر عنده لمدة شهر او شهرين، ما بينامش كويس او بينام كتير جدا، الناس دي على طول لازم برضو تتابع الدهون الثلاثية بتاعتهم وتتابع الكوليسترول، وبرضو تتوجه لدكتور امراض قلب عشان تشوف المشكلة، لان موضوع النوم ده حتما بيأثر على او بيجيب امراض قلب. اي حد عنده لخبطة في النوم ده لازم ما يسكتش على الموضوع ده. الناس اللي عندهم منتال ديس اوردرز، يعني مشاكل في الستريس والكلام ده عندهم، والضغط العصبي والكلام ده، لازم على طول يتابعوا، لان هم في خطورة كبيرة جدا على القلب. الستات بقى ماشي، اللي عندهم تاريخ من ارتفاع الضغط اثناء الحمل، على طول لازم يروحوا يكشفوا ويقيسوا السكر بتاعهم ويقيسوا الضغط بتاعهم، ويتابعوا مع دكتور قلب ودكتور بطنة، علشان موضوع السكر ممكن يجي لهم بسبب الضغط اللي بيحصل أثناء الحمل. الناس اللي عندهم تكيس مبايض أو بيجي لهم سكر الحمل، دول لازم بصفة دورية يتابعوا مع دكاترة القلب علشان في خطورة للإصابة بالأمراض دي. الناس اللي عندهم جهاض مبكر، دول برضو بيتابعوا، يعملوا متابعة دورية لقياس الضغط وقياس الدهون والكوليسترول بتاعتهم. بالنسبة للرجالة، لو في راجل بيعاني من فقدان القدرة على الانتصاب، عنده إريكتايل ديس اوردر، في مشكلة في الانتصاب، ده معناه ان هو داخل على مشكلة في الشرايين والاوعية الدموية. هي بتبدأ لو الاوعية الدموية بتبقى مسدودة وفي كوليسترول مترسب فيها هيبدأ فيها انسداد، بتبدأ الاول بموضوع الانتصاب، لان برضو العضو الذكري يبقى فيه شرايين هي اللي بيتدفق فيها الدم ويحدث الانتصاب، وهي اول واحد بيتأثر بموضوع الدهون ده. فلو اي شخص عنده مشكلة في الانتصاب، خد بالك دي بداية، بعدها بشهرين بثلاثة أو بأربعة هيبقى عندك مشكلة في الشرايين والأوعية الدموية،
ولازم تلحق نفسك. فبيقول لك انك انت تلحق على طول تروح تقيس دهونك وتروح تكشف عند دكتور قلب، وكمان يعالج لك بالمرة الموضوع بتاع الانتصاب ده. 90% من خطر الإصابة بنوبة قلبية أو سكتة دماغية أو أمراض شرايين طرفية، كل ده بيبقى عن طريق حاجات أساسية، اللي هي التدخين. نمرة 1 حاطينه التدخين. تاني حاجة عادات الأكل السيئة. تالت حاجة قلة النشاط البدني. السمنة في منطقة البطن اللي هو التخن والكرش، واحنا عارفين التخن والكرش ده أساسا بيجي من إيه؟ ارتفاع ضغط الدم، الناس اللي عندها ضغط دم مرتفع. ارتفاع الدهون في الجسم اللي هو الدهون الثلاثية والكوليسترول دي لما ترتفع في الدم، كل ده بيؤدي إلى أمراض القلب والسكتة الدماغية. مرض السكر، عوامل نفسية واجتماعية اللي هي الضغط العصبي وخلافه. تمام. الإرشادات بتاعة سنة 2021 دي اللي مطلعينها دي أحدث حاجة، وآخر إرشادات كانوا مطلعينها كانت من 7 سنين، يعني كان سنة 2013 آخر تحديث لها. السنة دي سنة 2021 ظهر التحديث الجديد ده، ومركز على مرض تصلب الشرايين القلبي الوعائي اللي بيصيب شرايين الجسم. عملية تصلب الشرايين، ترسب الدهون في الشرايين وانسداد الشرايين، هي السبب الرئيسي في النوبات القلبية وفي السكتات الدماغية وأمراض الشرايين الطرفية والموت المفاجئ. بتصبح الشرايين مسدودة تماما، ويبدأ الحاجات دي تظهر على الإنسان، وبتبقى مفاجأة جدا، وساعات ما بيلحقوش كمان حتى يعني ينقلوا المريض للمستشفى. فلازم يبقى في عملية وقاية من حدوث الأشياء اللي بتؤدي إلى هذا الكلام. أهم طريقة للوقاية في هذه الحالة هو اتباع أسلوب حياة صحي طوال الحياة، وخاصة الإقلاع عن التدخين. بتقدم الإرشادات الحالية نهجا متدرج لتكثيف العلاجات الوقائية، يعني على حسب حالة الإنسان. لو سليم يبقى فيه حاجات معينة لازم يعملها، لو حالة بداية أمراض قلب بسيطة يبقى فيه حاجات تانية بتدخلات تانية، لو حالات متقدمة يبقى فيه تدخلات لها أكتر وخلافه. فمثلا بيقول لك على سبيل المثال، وشخص سليم، شخص ما عندوش أي مشكلة خالص، يبدأ النهج التدريجي له بتوصيات ايه هي؟ ان اقلاع عن التدخين. انت سليم ما عندكش ما جالكش حاجة لا امراض قلب ولا سكر ولا الكلام ده، ابدأ بقى ما تدخنش، ممنوع السجاير نهائيا. اعتمد اسلوب حياة صحي، تصحى بدري، تعمل نشاط، تعمل رياضة، تقلل الاسترس. الحفاظ على ضغط الدم تحت مستوى 160. الناس اللي عندها ضغط دم مرتفع والضغط عندهم بيعلى، اوعى يعلى فوق 160 اللي هو السيستوليك اللي هو ضغط الدم الانقباضي، ما يعديش عن 160 بأي شكل. خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية لدى المدخنين الذين تقل أعمارهم عن 50 سنة أعلى ب5 أضعاف من غير المدخنين اللي بيدخنوا سجاير وسليم لسه وتحت سن 50 سنة لسه صغير شوية. ده عنده خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية وجلطات المخ والكلام ده 5 أضعاف الشخص اللي غير مدخن. فيجب تشجيع الإقلاع عن التدخين لدى جميع المدخنين، ويجب تجنب التدخين السلبي قدر الإمكان. الستات اللي جوازها بتدخن تخليه يبطل تدخين، عشان هي كمان بتتأثر، والناس اللي قاعدة مع مدخنين على طول هي كمان بتتأثر بموضوع التدخين ده. فيما يتعلق بالتمارين الرياضية، يجب أن يسعى يعني يمشي، بس يمشي بسرعة، يجري بسرعة كده. يسعى البالغون من جميع الأعمار، الناس الصحيحة، الناس السليمة، لمدة من 150 ل 300 دقيقة على الأقل في الأسبوع. 150 ل 300 دقيقة، يعني 300 دقيقة ديت يعني حوالي 5 ساعات. 5 ساعات أو من 2.5 ل5 ساعات، مش جاري، ماشي سريع في اليوم في الأسبوع. ده يمشي على النظام ده على طول، او يعمل من 75 ل 150 دقيقة، من 75 يعني ساعة وربع ل 150 دقيقة، 2.5 جري بقى، ومجهود بدني قوي، مجهود بدني قوي، تمارين رياضية قوية بيسموها تمارين رياضية هوائية ايروبكس. ده لازم تعملها كل اسبوع وتمشي على النظام ده على طول، او اي مزيج مماثل من هذه الاوضاع. فلأول مرة يوصى بتقليل وقت الجلوس وممارسة نشاط خفيف، أول مرة يحطوا دي في التوصيات على الأقل طوال اليوم. الجديد برضو هو التفكير في أجهزة تتبع النشاط القابلة للارتداء. يعني مثلا عندك الساعة، في بعض الناس بتلبس أجهزة عشان تقيس هو مشي قد إيه في اليوم وصرف كام سعر وعمل قد إيه
والصحه بتاعته عامله ايه. في اجهزه زي كده موجوده على الموبايل، في برامج موجوده على الموبايل ممكن تنزلها من جوجل بلاي ولا اي حاجه بلاي ستور، وتبدا هي مع تحسب لك الخطوات اللي بتمشي في اليوم. صحيح هي مش دقيقة 100% يعني، ولكن بتعد عليك الخطوات اللي تمشيها في اليوم، وتقول لك انت مشيت قد ايه في اليوم، وتحاول انك انت تعدي كل يوم من 4000 ل 5000 خطوة. ويستحسن ان معظم الخطوات دي يكون مد بتمشي بسرعة. فيما يتعلق بالتغذية، يوصى باتباع نظام غذائي صحي لجميع الأفراد للوقاية من أمراض القلب والأوعية الدموية. بيركز على الأطعمة النباتية، ركز على الحاجات النباتية بما في ذلك الحبوب الكاملة، واحنا عملنا حلقة عن موضوع الحبوب الكاملة والخبز ده، والفاكهة والخضار والبقوليات والمكسرات. كل دي الحاجات دي تكون موجودة عندك في نظامك الغذائي. تتضمن التوصيات الجديدة اعتماد نظام غذائي متوسطي، اللي هو نظام غذائي بتاع الجماعة بتوع الحوض البحر المتوسط، اللي هو بيبقى غني بزيت الزيتون، في زيت زيتون كتير، في سمنة بلدي، يعني ده بيسمونه بياكل فاكهة وحاجات وبرتقان وحاجات كتير. مش نظام غذائي معتمد على اللحوم وعلى اللانشون وعلى البرجر زي الجماعة اللي في الغرب، بيسموه نظام غذائي متوسطي، أو أي نظام مشابه لنظام الجماعة بتوع البحر المتوسط دول. تناول الأسماك، ويفضل أن تكون أسماك دهنية، أسماك دهنية زي سمك المكري مرة واحدة على الأقل في الأسبوع. يعني مرة واحدة على الأقل في الأسبوع يكون عندك وجبة سمك، ويستحسن يكون سمك دهني. ليه سمك دهني؟ عشان يكون غني بالأوميجا 3 والزيوت اللي بتفيد عضلة القلب. فيما يتعلق بوزن الجسم، فمن المستحسن أن يفقد الأشخاص الذين يعانون من زيادة الوزن والسمنة يفقد الوزن لخفض ضغط الدم ودهون الدم وخطر الإصابة بمرض السكري. وزن الجسم لازم يقل عشان ما تصابش بالسكر، عشان ضغطك ما يرتفعش، عشان الدهون الثلاثية والكوليسترول والكلام ده ما يرتفعش، عشان خطر الإصابة بأمراض القلب يقل، وبالتالي تقليل احتمالية الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. طبعا انت لو دخلت على النت وشفت ايه الوزن المثالي بتاعك بالنسبة للطول بتاعك، سهل قوي تحسبه. في حاجة اسمها البودي ماس اندكس، اللي هي مقياس كتلة الجسم. بتشوف طولك قد ايه، بتحطه على المعدل، على طول بيطلع لك انت وزنك مفروض يبقى المثالي قد ايه. تحاول بقى تنزل قريب من الوزن ده. وجوب النظر في جراحة السمنة للأفراد الذين يعانون من السمنة المفرطة المعرضين لخطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية، عندما لا يؤدي اتباع نظام غذائي صحي وممارسة الرياضة إلى فقدان الوزن بشكل مستمر. القلق، التوتر بترتبط بزيادة خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية، والتشخيص السيء لأولئك الذين تم تشخيصهم بالفعل بأمراض القلب والأوعية الدموية. يعني لو هو سليم وعنده ستريس وعنده ضغط عصبي هيجيله أمراض قلب وأوعية دموية. لو هو بقى عنده أمراض قلب وأوعية دموية وعنده ستريس وضغط عصبي، الدنيا هتبقى أنيل عنده، والموضوع هيتطور بصورة أكتر، ويبقى يعني التوقع له سيء جدا. يعني الدكتور القلب ممكن ينصح المريض بأنه يتوجه لدكتور أمراض نفسية وعصبية علشان يبدأ يعالج المشكلة بتاعته، أو يديه أدوية أو حاجات تحسن من حالته النفسية. يعني ايه الموضوع؟ ان التدخل يبقى مش بس علاجي للقلب، لا يبقى فيه نفسي كمان. كمان بقى، وده الجديد خالص في سنة 2021، ان الدلائل الإرشادية دي بتاعت جمعية القلب الأوروبية دي بتوصي بتدخلات سياسية، تدخلات سياسية على مستوى الدول. الحكام يعملوا لهم هم نفسهم توصيات من الجمعية دي، فبتوصي بتدخلات سياسية على مستوى السكان لتحسين صحة القلب. وتشمل ايه بقى التدابير دي؟ خفض تلوث الهواء. ابحاث كتيرة جدا اتنشرت عن ان موضوع التلوث ده بيضر الصحة بشكل كبير جدا، وخاص بالامراض دي على وجه الخصوص. تقليل استخدام الوقود الاحفوري، اللي هو البنزين والسولار والكلام ده، الحاجات اللي بتطلع عوادم ودخان يعني اسود والكلام ده، نقلل منها، ويبداوا بقى يتجهوا لموضوع العربيات اللي بالكهرباء والحاجات اللي هي صديقة للبيئة. الحد من انبعاثات ثاني اكسيد الكربون. زيادة توافر مساحات اللعب في المدارس.
المدارس المكدسة والمدارس الضيقة اللي ما فيهاش ملاعب والكلام ده لازم لكل المدارس الجديدة اللي بتبنى يكون فيها مساحات لعب كافية للطلبة. التشريعات التي تقيد تسويق الأطعمة غير الصحية للأطفال على شاشات التلفزيون والإنترنت، جميع الإعلانات اللي عمالين يعلنوا على برجر ويعملوا على سوسيس وشيبسي ومش عارف إيه، كل ده في تشريعات تحطها الدولة للحد من الإعلانات دي. زي ما الدول تدخلت وحدت من الإعلانات بتاعة السجاير، بقى ممنوع تعمل أي إعلان عن سجاير، برضو الحاجات دي تعتبر أو يعتبروها زيها زي السجاير ويحدوا من الإعلانات بتاعتها خالص. ويجب أن تخضع السجائر الإلكترونية التي تسبب الإدمان، سجائر إلكترونية تسبب الإدمان، لضوابط تسويق مماثلة للسجائر العادية. يعني برضه تخش هي أخرى تحت نفس الكنترول بتاع السجائر العادية، لأن بيحصل بعضها بيتعمل عليه إعلانات والكلام ده. وخاصة الأنواع ذات النكهة التي تروق للأطفال، الحاجات اللي هي عليها نكهه كده معينه، تفاح ولا ما اعرفش ايه، تبص تلاقي الاطفال بيعجبهم الكلام ده، يبقى لازم في حد من الحكايه دي ان السجاير دي الالكترونيه دي ما تروحش او ما تقعش في ايد الاطفال. في ملخص التوصيات بسريع جدا جدا يعني، لان ما نقدرش نطول اكتر من كده. والتفاصيل بالنسبه لدكاتره القلب ارجو ان هم يقراوا التوصيات دي، اكتر من 150 صفحه فيها حاجات خاصه جدا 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 وابديتد بقى عن ال 12 في سنه 2013. ارجو ان هم يرجعوا لها ويقروها. دمتم بصحه جيده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.